هذه الأغنية بتاع شيرين الجديدة هذه تنطبق على بورقيبة، معناها أب الشعب التونسي اللي في عمره الأخر، معناها في السنوات الأخيرة حس بروحه، معناها اللي ينسى القليل من الأشياء، خاطر معروفة اللي هو معناها عملوله الطبة وكل شيء، ومعناها على خاطر على أعصابه والكل. معناها أي واحد شبيه يعرف روحه بيرشغ الشعب التونسي شبيه بورقيبة يحذر من الأمراض هذي، وإن شاء الله ديما صحاح وسالمين ولاباس علينا وفي عقلنا إن شاء الله. أنا الوالد محمد السلامي، معناها فرنسوا الأول، يعني صح فرنسوا الأول مستكشف أمريكا وأوروبا. لكن ديما ننصح غيري، خاصة الناس اللي تعبت باش تقاتل حماية الوطن، معناها باش ما يجرالهمش هذا. باش نعملوا الغنية اللي معمولة على بورقيبة، الله يرحمه زعيم الوطن، خاطر هو الوحيد اللي جراتلو الحكاية هذي. إذا كان عاودوها راهو معناها يحب يقولك اللي هيك من سلالة بورقيبة، ولا من أبناء بورقيبة، ولا من أبناء الجيش، ولا من أبناء الداخلية، اللي هو هيك يتسموا أبناء وأحفاد بورقيبة. Yeah.